بكم فيديو جديد، والمرة دي معانا فكرة جديدة. الفيديو ده المحتوى بتاع النهاردة إن طبعا جبت كمبيوتر وظبطت لي مكتب في أوضة كده حلوة. فالمكان ده اللي هيبقى المكان الدائم لينا. أنا حاليا بصور فيه. طبعا أنا هوريكم المكتب بتاعي عشان ده طبعا الحاجة الأساسية اللي احنا هنبدأ بيها عشان أصلا كنت شغال بالتليفون، وتبقى نقلة كبيرة لما استخدم الكمبيوتر. وطبعا هو مواصفاته مش احسن حاجة، هو الكمبيوتر ضعيف. انا جايب لكم من الاخر، هو الكمبيوتر ضعيف بس مش ميت. هو كان ميت بس انا حاولت ضعيف. ان شاء الله هنطوره ونبقى نبدله في المستقبل وهكذا. وطبعا محتاجين منكم الدعم، لايك واشتراك وتفعلوا الجرس عشان يجيلكم كل جديد. وبعون ربنا وبسببكم ان شاء الله نقدر نتطور ونبقى نجيب حاجة احسن عشان تشوفوا المحتوى بشكل افضل. ويلا نبدأ. الكمبيوتر بتاعي، وقبل ما اي حد يضحك ويقول حاجة، الشاشة دي هتتغير، مش هتثبت، مش هتفضل دي. هو احنا شغال عليها مؤقتا عشان كانت موجودة عندنا زمان واغيرها. بجمع في الشاشة دي من فترة وان شاء الله هتبقى شغالة معنا كويس. ده طبعا الجهاز كامل وهوريهولكوا دلوقتي. عندي يا جماعة المكونات الداخلية للجهاز، وهوريكوا كل حاجة بالتفصيل دلوقتي. شيل كده بس بالراحة. طبعا حاطط انا البتاعة دي عشان تمسك السلوك، عشان كل ما اجي استخدمها اجي افتحها تبقى السلوك دي كلها ملغوصة رايحة في كل حتة. ده طبعا كارت الشاشة. طبعا هو حاجة تركب على قد يعني، مش جايبه بسعر غالي، انا مشتريه لوحده. اصلا بتاعتي كانت جاية من غير كارت شاشة. كارت الشاشة كان طبعا مدمج في المعالج اللي هو هنا ده تحت البتاعة دي، بس انا مش هفكها. وعندي هنا الجهاز 8 رام. طبعا هوريك بقى المعالج وبقية الحاجات دي بقى من النظام ذات نفسه، انا مش هحافظ انا اسامي. هنا كأوليا هو الجهاز شكله ماشي. طبعا الباور 270 واط ولا 250 واط، يعني حاجة تشغله، مش طالبين اكتر من كده. طبعا احنا نقفل الحاجة دي ونوريكم النظام ثانية الأول. أو مساحة الجهاز 250 جيجا، يعني حاجة مش كبيرة ومش صغيرة. طبعا التصوير صعب أنا مع الظروف دي، ولو في غلطة كده ايدي راحت كده او كده يعني في مشاكل قوليلي طبعا في التعليقات. يعني عايز يبقى في تفاعل عندي قليل. طبعا في الفترة اللي فاتت دي ما كنتش بنزل فيديوهات طبعا عشان بجهز العدة دي وبظبط نفسي يعني. وغير كده في مشاكل حصلت اثناء التصوير. كنت بعمل فيديو اصلا ماينكرافت انزله على اليوتيوب، بس اصلا وانا بسجل الفيديو طلع التطبيق اللي بستخدمه لتسجيل الفيديو مكانش راضي يسجل. كان شغال عادي لكن بيسجل شاشة اللعبة سودا، مش عارف ليه. طبعا هحكيلكوا التفاصيل دلوقتي، استنوا بس. طبعا يا جماعة هنبدأ بالمعالج، هنوريكم المواصفات بتاعته. هو هنا من AMD وثنائي النواة، حاجة قديمة واستهلاكه وانا مشغل OBS ستوديو بس النص بالظبط يعني 51 49 الرينج ده طبعا شايفين. ومعلوماته هنا وهنا دوت هورينا معلومات كارت الشاشة، هي المواصفات بتاعت كارت الشاشة كل حاجة بالاسم اهو انفيديا. طبعا كارت الشاشة من غير مروحة، فانا عملت خطوة ارتجالية كده، جبت مروحة بتاعت كمبيوتر وصلتها بالبوردة بتاعت الكيسة وشغلتها، حطيتها ناحية المعالج عشان تديله هوا، وده وانا قافل الكيسة.
طبعا انا لما افتحها بيبقى فيه تبريد افضل، فالحرارة ما بتفضلش كده، بتبقى واصلة عند 60 مثلا، فدي حاجة كويسة. هو المفروض اللي تركب هنا في الكيسة مروحة صغيرة قد كده تقريبا، اللي متعملش حاجة. طبعا هبقى محتوانا الأساسي إن شاء الله ألعاب احنا عارفينه، بس غالبا هنبقى اللعبة دي كحاجة مبدئية كده على الكمبيوتر، حاجة خفيفة ممكن نلعب، نشوف الألعاب برضو ممكن نلعبها على جهاز زي ده وننزلها لكم إن شاء الله، تبقى ألعاب حلوة وكويسة مش حاجات قديمة، عشان طبعا مفيش حد هيحب يلعب الألعاب القديمة دي، فدوت الحاجة المهمة دلوقتي. اما لو حد بيسألني ايه الحاجات اللي بستخدمها، وانا بستخدم تسجيل الشاشة OBS ستوديو، والتطبيق دوت بستخدمه بحمله في التليفون وفي الكمبيوتر، وحاطط وموصلهم ببعض عشان اقدر استخدم الكاميرا بتاعت التليفون. طبعا انا معيش فلوس، حالة بايظة، فاستخدم كاميرا التليفون. وياريت برضو تحطوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس كده، دعموني عشان اقدر اطور جهازي ونتطور مع بعض ان شاء الله، نعرف نجيب حاجة احسن من كده برضو نستفاد بيها. المروحة اللي انا موصلها دي اللي انا حطيتها ناحية المعالج، يمكن ناحية كارت الشاشة عشان اتلخبط ما بينهم، تديله هوا ويعرف يتنفس. في الاساس بحطها كده او كده وانا فاتح الكيس، وانا قافلها بقى بحطها كده، دي عوجة تاخد هوا من هنا الفتحات دي بروح وتدخله هنا، هتدي هوا هنا وفي نفس الوقت ما يكونش سخن اوي، هو هيبقى دافي كده او سخن شوية، بس يعني دي مش حاجة تقيلة اوي. بس يا جماعة هي اللعبة، مش هوريكم تجربة اللعبة عاملة ازاي وانا شغال عليها تسجيل ولعب. هو اللي انا لاحظته، كنت بعمل تجارب برضو، اللي انا لاحظته كان بيبقى فيه بطء خفيف، يعني مش حاجة تقيلة اوي، فدي حاجة كويسة بالنسبة لجهاز زي ده ونعمل تسجيلات وحاجات زي كده. طبعا شايفين المتصدر كده واخد الأول، عشان أنا بعرف ألعب، يعني أنا أي لعبة أعرف ألعبها على طول، ما بوريكمش دوت أنا وأنا بجربها، بس غير كده أنا فزت أصلا. أنا ده بيقولي عاوز أتحدى نفسي، المفروض اللي ورايا ده هو اللي المفروض يبان، اللي هو المفروض أنا فاهميني صح؟ معنى كده اهو جبت الشاشة، طبعا أنا كنت قايل لكم هجيبها، يعني مش هضحك عليكم، الشاشة هي من HP، وده نوعها، وهي دقتها بصوا هي مش 1080، هي دقتها 1050، فهي تحتسب، يعني الفرق مش كتير، تحتسب حلو. ونسيت برضه اقول لكم ان انا عندي دريكسيون، ده برضه هنزله في الالعاب ان شاء الله في المستقبل. طبعا انا نزلت حاجات كده عشان نقدر، نزلت العاب شويه كده حلوين عشان نقدر ننزل لكم حاجات حلوه على القناه، حاجات محترمه. وبرضه انا هوريكم دلوقتي مواصفات الجهاز كامل، عشان لو في حاجة أنا ناسيها تبقى حاططها هنا في المونتاج طبعا. وإن شاء الله يبقى الفيديو عجبكم، ويبقى حاجة كده حلوة على 10/10. هو الجهاز مش أحسن حاجة بس نقدر نستفاد بيه بعدين، أعمله فيها مش واخدين بالكم بالحوسة السلوك اللي هناك ده. يا جماعة الجهاز هو شغال، بس عشان أعرفكم هو شغال، يعني مش جايبها زينة أكيد، يعني مش حاسين بكده صح؟ وده طبعا يا جماعة هيفرق طبعا في تنزيل الفيديوهات عن الشاشة القديمة المربعة دي، كان على جنب. طبعا شفتوا التصوير بتاعها كتسجيل شاشة عامل ازاي وهي مربعة كده، تلاقوا بقى فرق في الفيديوهات اللي هنزلها ان شاء الله، وهتنزل قريب، وان شاء الله هزود في فيديوهات. يعني الفترة دي انا كنت موقف طبعا عشان اظبط لكم الحاجات دي عشان اخليها بأحسن حاجة.
الفيديو بتاعنا خلص، عايزكم تحطوا لايك واشتراك وتفعلوا جرس يشوفكم كل جديد. وبعد كده اديت لكم كل المعلومات بتاعت الجهاز، فانتوا لو تعرفوا حاجة زيادة اي حاجة جديدة عشان أنا لسه بادئ في المجال كده تكتبولي تحت في الكومنتات. ومع السلامة.